عنده سلاح بالضيعة؟ ها؟ منو في عنده سلاح بالضيعة؟ شو بالضيعة؟ بالضيعة من في عنده سلاح؟ لو ما في سلاح، ما في سلاح. عم ايش بدي اعرف له؟ منو حجي منو عنده؟ لا لا ولا عزيم ما في واحد. شلون ما في؟ ولا ما في. يا اخي ما بعرف. اولاده لحجي وينن؟ ها؟ اولاده لحجي وينن؟ ليه؟ لعفرين ملبارو كله هزمته. كلهم هزم؟ ولا كله هزمته، نسوان كله هزمته ولا العزيم ده تاريخ دي ولا العزيم ساكرته. لوين انهزموا؟ ها؟ لوين؟ للزميل ما بعرف لشو هذا الديع وشو بقول هون ولا العزيم ساكرته ابدا ما بروح انت. صلاة الصبح كم ركعة؟ ها؟ صلاة الصلاة الصبح كم ركعة؟ 4. 4. لا الظهر؟ 8. العصر؟ 13، مو 13؟ العصر 13 مزبوط. إيه المغرب؟ ها؟ المغرب؟ إيه لو 13 مو المغرب 13؟ إيه؟ العشي؟ لو تنتين 10 وتنتين لا عربي ضعيف، أنا ضعيف. ضعيف عربي؟ حجي الصبح كم ركعة؟ ها؟ الصبح. الصبح؟ 5؟ 4. الظهر؟ الظهر الظهر هلا 10. الظهر 10 مزبوط. ايه. العصر؟ 13. العصر لا 20؟ لا لا، قلنا بالاوجه قلنا 5 وبعده لا 5. لا بعده لا 3. طيب المغرب؟ 13. المغرب؟ لا انا احكي من لو عربي ما بعرف. شلون عربي ما بتعرف؟ يا اخي ما بعرف عربي. اولي ما درس الموفي. طيب شلون بتحكي معي؟ لا تعال تعال. ايه عجي ايه. ما درس الموفي، ما درس. ما درس. لا انا نروح عن زوت. عن زوت؟ ليه؟ ليه؟ 150 عن زوتون انا ولا دون، ما في عرب وما في شو. ما في شيء؟ لا. ما فيش ما فيش؟ لا لا لا، ما في سيارة، ما في هيك، ما في هيك. ايش في لك يا؟ من زمان. من زمان؟ ليه؟